الورقة الكحلة ومبدا احمر، العين مكحلة موريها الاحمر، لحناك مخصها تجبد نحل، الريمة خانتها هليك تتفل، شحال حضايا دايرين بينا بديت مضايا ندير الولا، جرني الكافلة وجرني السفينة، انا الكيك اللي داير القبينة، يعني من اللي كيحلموا بيا، خواتاتهم كيموتوا عليا، جايب الفورس هذا هو البوس، انا قبيح وانت الحنكوس، فين عندي امك ما كنتيش ماتها، ما كرايصابها عندك تتفانتا، يعني النكاحة ماشي لبوانتا، يعني ماشي AMC بلا ما ندق وبلا ما نبيبي، راب نخسر اول مفادا ما فليبي، بوس بوس ولا كان عندك فلوسو، كان رابي لرجال وبوزي بالكن سوسو، الراب ديما مخشوخة فرقة ديال النيبرا، ما عندي هاك الراب الشيري هاك الخبرة، every day دي رجال ديما رجال واللي بيدي باقي في بيدي، بالك لك خلي مسلك باقي بالله بنايا وجيمز، مين يقدر مين باقي شد معاك في الراب وفيمس، صاحبي هالفوتني غنقولها لك تاني وعاوتاني، تستز مرة في فوق ساعتي بليك راب بلاني، فلوي فلوس ركيسني في القهوة طوجي زونسي في مسين عندهم توماش الفولكاليفي، بروف كيلا فريش كيلا لايف اكابيلا، خبرة مهيبيلا حسبني بديت الراب غير قبيلة، سما واعلة إصابة يخوى السما راه بسمة ولا بلاش هناك امسي صباح فين باغي دوز رجع تهلا تهلا، الهايلا لا غنشيك في ودنك غنحلا تهلا، غنكوزك درب سلطان الميوزك، حسبني خوك هدوك فوق قلبيش كاع من دوزك، كنظن لوجه كاتروب في حوجك في المود مو كيبان البير من الهوج، لازري كتعرى كتهزو، الإصابة فاميلي البيفا في الاستوديو تهزو، كليبات بسريك ستريب تيطلق العرا عرفتي شكون، الأساتذة الصاد والسقرا، بحال الجيون تحن لا راه بحال البوتين، بحال عليك لا غنجيبك من فوق الرين، ماشي خوك حسبني عدوك، بغيتي معايا لك لاش غنتك بوك، جاش وانتش باغي انت اللي باغي انت سير اسمع، هي الموسيقى ما فهمتيش الثقافة يستم فايدي وديرو لك بالجيم وبلا جيم، ما حبيبك ما خديموش واخا تجيبو التكييم، اسمس نيفو طيحتو لك دسطة، لا الموسيقى ملي ولات كتكرفس، فلو بحال القص كرابي كنطيح من دين امك نص، نيفو غادي كاين قص، ديزارتيس ماشي وابا ما كنلحسوش الكابا، سول العصابة بغيني يقولك نيفو راه بين حد وين الراب لابسني شكون وصل شكون احسن شكون اللي سوال وصل تشافوك وغاتسخن، ذاك البلا باغي عطيني البيت ركب وك سيري داس دفاك نراب كاين واش العصابة اما الزيرو كاينة، ويلكم العين الشق بيبي كيسطلق سرقة وعلق صرفة طرطق، انا كاع عصابة كطرابي والقرودة كتهرطق، طبيعة الحامل اللي غنسالي غنصفق، القلب والريم الري كلشي شيري مري سبيري الراري وبالبيت لا ماشي دريري رويب وكاصحة تريني الحديدة صحيحة، عرفتي شكون احنا دست العيحة، شوف نساوس ندير نصانا سوسة مسوسة في الدراسة الصدر مسؤولين سيسي ياسيسة سوسيلو ميسيري سمو سير سمي الصدر سم الصور صين سنسل بس ناسل ومسلبس لابسي وسطة في ساعيو، خونا بومسلوخ شرد ولا كيدوخ المخ خوخ تغشلا شي جوان صاروخ واخا بيش مردوخ حطو بين الفاض فوق كاع لي زيام سيس لي بغاو بينا يزيدو كراديو، ما كان كدب على كلام باغي وانا يفك البلاد، كل نهار صاد كنشوف تمسيسي كتزاد، ما بغينا والو منكم ما شفنا والو منكم، معكم واحد من العصابة الغادي يسدو فمكم، MCs واش فينا كنسد جمال حيت بيك فوق، رجع لي السينمي وساو فاتو علينا بلا ما تزاحو، عصابة فاميلي ديما نمبر اونو، اسمع الواب كيما الخبرة ديال المركني، كيف ما الادب كاع القوادة غندرك في الودني، مستير الزنقة معاك ماشي لين وين، راب حاك موديل شو هادي سنين، تشهلا وتشاو باي باي خارج طايطاي، الهلوس مخزز دماغي شوية فلاي، معاك دراري فلاح هنايا يلا سير ترتاح، لسانة فرادة بحال السلاح، ما كداين جرى لابس سروال الفار، كانش في دين مك الفار كاين منك بزاف حياتنا تصارف، لما كنتيش عارف معنى الشر كاع ما تهدر راب كينهار، سميني الموجة ديال البحر، لما كنتيش عارف اش كاين راه ما عمرك غاتعرف، لو كنتي غير ولد الدرب من بعيد راه غنعرف، لو كنتي شاد الستون راه ما عندك ما غتقول، باغي تفرقع بالراب والراب اصلو مهبول، هذا راب كبار حيت ما نقدرش نصبر كل وقت ونسار ليل ونهار، كزمن قدام شفار ديال الناس متسير وهار، بلادنا قصار جيب الخبار وهدا قطع لي تبسكا، ننزل موس ندوز نتشكي ونتشكل واللي حاربني ونكون محارب.